بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في درس جديد يتعلق ب le calcul trigonométrique, un cours pour la troisième année collège, la partie 1. Donc هنا عندنا درس جديد فيما يتعلق بالحساب المثلثي. غادي نديرو هنا الدرس بالنسبة للثالثة إعدادي، الجزء الأول. بطبيعة الحال هنا غادي نقسموا هذا الدرس هذا على 3 الأجزاء، لأن الدرس شوية طويل باش تكون لي فيديو شويه قريبه منكم. غادي نحاولوا نقسموه على 3 ديال الاجزاء. اذا الجزء الاول on va voir premièrement rappel et vocabulaire. غادي نشوفوا شي حويجات اللي خصكم تكونوا ديجا عارفينهم. deuxièmement غادي نشوفوا rapport trigonométrique dans un triangle rectangle. غادي نشوفوا مراجعه ديال الفوكابيلار، وغادي نشوفوا كذلك لي رابور تريغونومتريك اللي هما النسب المثلثيه في مثلث قائم الزاويه. مزيان. اذا اول حاجه غادي نشوفوا رابيل اي فوكابيلار. دونك اول حاجه ان اونغل ايغو. اشنو هو ان اونغل ايغو؟ اونغل ايغو باللغه العربيه تتسمى زاويه حاده. Donc un angle aigu, supposons que عندنا واحد الزاويه غادي نسميوها الفا. l'angle aigu تيكون compris entre 0 degré et 90 degré. زاويه حاده كتكون ما بين 0 درجه و 90 درجه. مثلا عندنا واحد الزاويه غادي نسميوها مثلا هذه زاويه هكا غنسميوها الفا. الفا est égal à 45 degré. هذه كتسمى زاويه حاده. مزيان. من بعد غادي نشوفوا ان اونغل دروا. اشنو هو ان اونغل دروا؟ دونك مثلا عندنا هاد الزاويه هذه ان اونغل دروا. اشنو هو؟ ملي كيكون هاد لو سين هذا راه تيعني بان هاد الزاويه عندها 90 درجه. دونك ان اونغل دروا سي ان اونغل كي ميزور 90 دوغري. داكور. دابا غادي نشوفوا في هاد لي رابيل ان تريونغل ريكتانغل. Un triangle rectangle, supposons, c'est un triangle qui possède un angle droit. Par exemple, un triangle rectangle en A. Fait un angle droit, les voies 90 degrés. غادي نسميوها le triangle مثلا ABC. Donc, أول حاجة اللي خصكم تكونوا عارفين في هذا le triangle rectangle، أولا إلى un angle droit. Deuxièmement عنده واحد لو كوتي اوبوزي ا لونغل دروا. اش كيتسمى؟ كيتسمى ايبوتينوس. بالعربيه كيتسمى الوتر. الوتر هو الضلع اللي تيكون مقابل الزاويه القائمه في مثلث قائم الزاويه. ايبوتينوس. مزيان. تيبقى لنا هاد الضلع مع هاد الضلع. الوغ هنا هاد الوتر تيكون هو اكبر ضلع في المثلث. داكوغ؟ اكبر ضلع في المثلث. هذه من جهه. وثانيا هذا ليبوتينوس دائما تيكون دائما تيكون مقابل للزاويه القائمه. داكوغ؟ ما كيتغيرش. باغ كونطخ هاد لي دو كوتي كتغير الاسم ديالهم على حسب الزاويه اللي غادي نهضروا عليها. مثلا سيبوزون هضرنا على الزاويه بي باغ اكزومبل، غادي نهضروا على هاد الزاويه هذه. الوغ في هاد الحاله ملي تكون عندنا الزاويه بي، هذا الضلع اللي تيكون مقابل هذه الزاويه بي كيتسمى كوتي اوبوزي. هذا كيتسمى كوتي اوبوزي ا لونغل. اسميت هذا لونغل ا بي سي. ا لونغل ا بي سي. هذه الزاويه ا بي سي. هيا نعاودو هنا باش تكون كلير. ا بي سي. فوالا. وهذا كيتسمى بالفرنسيه كوتي اوبوزي. بالعربيه كيتسمى الضلع المقابل للزاويه ا بي سي. الضلع المقابل. وهذا الضلع هذا اش كيتسمى بالنسبه لهذه الزاويه بي؟ كيتسمى لو كوتي ادجاسون. كوتي ا لونغل اش من الزاويه ا بي سي. ا لونغل ا B, C. D'accord?
باللغه العربيه كيتسمى الضلع المحاذي للزاويه ب، لان حداها لاصق في الزاويه ب، المحاذي. مزيان. دابا جيسكو لا ما عندناش المشكل. دابا سي اون كونسيدير الى حسبنا هاد الزاويه سي هادي، غادي نهضروا بالنسبه للزاويه سي، ما غنبقاوش نهضروا على هاد الزاويه بي، ولكن غنهضروا على الزاويه سي. دونك هادي غادي نمسحوها ونهضروا على هاد الزاويه هادي. واش هاد لو كوتي اوبوزي اللي كان بالنسبه للزاويه بي غتبقى نفس السميه؟ الوتر خلاص تبقى نفس الاسم ما تيتغيرش، ولكن بالنسبه ملي كتغير الزاويه هاد لو كوتي اللي كان اوبوزي بالنسبه للزاويه بي ما غيبقاش سميتو لو كوتي اوبوزي، غيولي لو كوتي ادجاسون ا لونغل سي، لان كيولي محاذي للزاويه سي. اذا هنا ما بقاش كوتي اوبوزي، غادي يولي سميتو كوتي ادجاسون، الضلع المحاذي ادجاسون ا بي سي، المحاذي للزاويه سي، لانه ولا لاصق في الزاويه سي المحاذي. وهذا اللي كان سميتو كوتي ادجاسون للزاويه بي ما غيبقاش ادجاسون بالنسبه لسي، غيولي مقابل لان جا قدامها، ها هي الزاويه سي وهو جا هنا قدامها، اذا غيولي هنا كوتي اوبوزي. هنا غادي تولي الاسم ديالو تيتغير الزاويه كوتي اوبوزي. فوالا كوتي اوبوزي ا لونغل سي، الضلع المقابل للزاويه سي. دونك هاد الجوج هادو كيتغير، كوتي اوبوزي كوتي ادجاسون تيتغيروا على حسب الزاويه اللي كنهضروا عليها. اما الوتر فهو تيبقى دائما في المكان ديالو مقابل للزاويه القائمه. دابا غادي نهضروا على، دابا حنا شفنا برومييرمون لو رابيل اي فوكابولير، دوزيامون غادي نشوفوا رابور تريغونوميتريك دون ان تريونغل ريكتونغل. الوغ بالعربيه تنقولوا النسب المثلثيه في مثلث قائم الزاويه. مزيان. دونك غادي نحاولوا نعرفوكم بهاد النسب المثلثيه. سيبوزون عندنا عندنا مثلث قائم الزاويه في النقطه اف. الوغ عندنا مثلث او اف جي. الوغ هنا هاد لي رابور تريغونوميتريك اشنو هما؟ حنا غادي نمشيو معاهم نقطه بنقطه. اول حاجه كنعرفوا ليبوتينوس دائما في هذا المثلث القائم الزاويه هو الضلع المقابل للزاويه القائمه. دونك الزاويه القائمه عندنا هذه، فين هو الضلع المقابل ديالها؟ هو هذا. اذا هذا اش كيتسمى؟ هيبوتينوس. هذا ليبوتينوس يعني الوتر. الوغ عندنا واحد لو رابور، مثلا غادي نكونسيديرو الزاويه او، مثلا غادي نشوفوا بالنسبه للزاويه او هي هذه واحد لو رابور اللي هو اف جي مقسوم على ليبوتينوس اللي هو جي او، اللي هو دونك هاد لو رابور هذا اشنو هو بالنسبه دونك للزاويه او؟ بالنسبه للزاويه او شنو غادي تسمى؟ اف جي هو لو كوتي اوبوزي، دونك سي لو كوتي اوبوزي à l'angle FEG للزاويه FEG مقسوم على جي او. جي او قلنا شنو هو؟ هو ليبوتينوس. جي او دونك قلنا اف جي سور جي او اشنو هي؟ هي كوتي اوبوزي à l'angle اف او جي على ليبوتينوس. داكوغ. هاد الرابور هذا عطيناه واحد الاسم، الضلع بالعربيه تيتسمى هذا كوتي اوبوزي، الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل على الوتر عطاوه واحد الاسم. شنو هو هذا الاسم باش تسمى؟ سماوه سينوس، سماوه سينوس ديال الزاويه اف او جي. فوالا. دونك هذا هو لو بروميي رابور اللي قلنا غادي نهضروا على لي رابور تريغونوميتريك. هذا هو لو رابور تريغونوميتريك الاولاني سميتو سينوس. مزيان. كيفاش غادي نوطيو لو سامبول ديالو؟ غادي تكتب بحال هكا سينوس ديال الزاويه اف او جي est égal le côté opposé هو le côté opposé هو f g و l'hypoténuse هو g e. دونك ها هو لو بروميي رابور لي تريغونوميتريك هو هذا اللي خصكم تعقلوا عليه، بان لو سينوس
ديال اف او جي. هذه سيتي النوطاسيون اللي نوطينا بها هذا الرابور، هذا سمينا هذا الرابور سينوس اف او جي qui est égal à FG sur GE. FG هو لو كوتي اوبوزي، هو الضلع المقابل للزاوية E مقسومة على جي E اللي هو ليبوتينوس. مزيان. دابا لو دوزيام رابور اللي خصنا نشوفو اشنو هو. هو هذا غنقولو اف او مقسومة على ليبوتينوس اللي هو جي E qui est égal. Alors, FE بالنسبة للزاوية شنو هي؟ هو côté adjacent. Côté adjacent à l'angle FEG divisé par l'hypoténuse. L'hypoténuse qui est égal. Donc, هنا عطيناه واحد الاسم. هاد لو رابور هاد لو رابور هاد النسبة عطيناها اسم الضلع المحاذي مقسوم على ليبوتينوس، عطاه واحد الاسم. شنو هو الاسم اللي سماه؟ هو كوسينوس. كوسينوس ديال الزاوية اف او جي. كنوطيو بهذه الكتابة هذه. شنو غادي نوطيو؟ غادي نقولو كوس ديال الزاوية اف او جي est égal كوتي ادجاسون يعني الضلع المحاذي للزاوية او اللي هو اف او مقسوم على ليبوتينوس اللي هو جي او. دونك نتوما اللي غادي تعقلوا في هاد لي رابور تريغونومتريك ان سينوس ديال اف او جي هو الضلع المقابل على ليبوتينوس. داكوغ. والكوسينوس ديال اف او جي شنو هو؟ هو الضلع المحاذي على الوتر ليبوتينوس. بقى لينا ان سول رابور اللي هو لا طونجونت، الضلع المقابل على الضلع المحاذي. دونك اف جي على الضلع المحاذي اللي هو اف او. هذا لو رابور هذا اسمو سما ايت ايغال. دونك كتبوها لكم باش كوم سا. هذا كيتسمى لو كوتي اوبوزي. سميت هاد الزاويه هادي الونغل اف او جي اف divisé par le côté adjacent FEG. هاد لو رابور هذا اللي هو côté opposé sur côté adjacent كنسميوه طونجونت. طونجونت الزاوية شنو هي؟ FEG. FEG. La tangente ديال FEG. On la note comme ça, tangente tan TAN ديال الزاوية FEG est égal le côté opposé للزاوية E هو GF على le côté adjacent اللي هو FE. Voilà. Donc هادو هما les rapports trigonométriques dans un triangle rectangle كاين فيه le sinus ou le cosinus ou la tangente. باللغة العربية تنسميو نو لو سينوس كنسميوه جيب الزاوية اف او جي. لو كوسينوس كنسميوه جيبه تمام الزاوية اف او جي. ولا طونجونت كنسميوها ظل الزاوية اف او جي باللغة العربية. فوالا. دونك هنا احنا شرحنا لكم وريناكم اشنو هو لي رابور تريغونومتريك دون ان تريانغل ريكتانغل. غادي نعطيكم ان بتيت اكزامبل. داكوغ. Alors, il faut un petit exemple. Là, ça, les rapports trigonométriques, ils sont valables seulement dans les triangles rectangles. ما كانش عندكم لو triangle. هذا هو الشرط الأساسي، هو أن خص يكون عندكم triangle rectangle. ما كانش triangle rectangle راه ما يمكنش يكونوا صحاح هاد les relations trigonométriques. D'accord? Alors, un exemple. Alors, قلنا exemple. هاد l'exemple تقول soit ABC triangle rectangle OA. Tel que AB égale à 3 cm, AC égale à 4 cm et BC égale à 5 cm. Calculer les rapports trigonométriques de l'angle ABC. Une fois que nous calculons les rapports trigonométriques, qui sont sinus, cosinus et tangente. D'accord? باللغة العربية تنقولوا soit ليكون ABC مثلث قائم الزاوية في A بحيث أن AB يساوي 3 سنتيمترات وAC يساوي 4 سنتيمتر وBC كتساوي 5 سنتيمترات. احسب النسب المثلثية للزاوية ABC. إذا هنا
واخا ما طلبوش منا الشكل، ولكن دائما خصني ندير الشق قدامي باش كنفهم على ما كنهضر، وحتى اللي كيصحح لي كيكون عارف على ما كتهضر. الوغ هنا كنلاحظوا بان ا سي كتساوي عندنا زاويه قائمه، داكوغ. مثلا سيبوزو عندنا زاويه قائمه هي هذه، فوالا. الوغ هاد قال لك هنا سوا ا بي سي تريونغل ريكتانغل اون ا، دونك هنا عندنا الزاويه القائمه هي النقطه ا. دونك ا بي سي من ا حتى ل بي عندنا 3 سنتيمتر، دونك من ا حتى ل بي 3 سنتيمتر. انا كنضرب في جوج باش يبان شويه الشكل كبير، ها هي. دونك هنا عندي 3 سنتيمتر من ا حتى ل بي، فوالا. ومن ا حتى ل سي 4 سنتيمترات، يعني من هنا لهنا 4 سنتيمتر بالنسبه لنا. شحال عندي 4 سنتيمتر. ومن بي حتى ل سي 5 سنتيمترات. الوغ غادي نشوفوا هاد لي رابور تريغونومتريك. دونك اش كنديروا في الجواب ديالنا؟ كالكول، حساب النسب المثلثيه. غادي نديروا سينوس النسب المثلثيه دو لونغل ا بي سي. دونك هنايا نورمالمون ملي تديروا الحساب calcul des rapports trigonométriques de l'angle ABC. إذا هاد l'angle aigu اللي عندنا حنا ABC هو هاد الزاوية هادي ABC. ها هي هاد الزاوية هي هادي الزاوية اللي بغينا نشوفو لي رابور تريغونومتريك ديالها. مزيان. دونك غادي نديرو سينوس ديال الزاوية ABC est égal. دونك اشنو هي لا ديفينيسيون؟ الاسم ديال هاد السينوس ا بي سي هو الضلع المقابل على ليبوتينوس. دونك ليبوتينوس فين هو الضلع اكبر ضلع، بان اكبر ضلع كنلقاو 5 اكبر من 4 و3، يعني اكبر ضلع وحده، وتيكون مقابل للزاويه القائمه. دونك الزاويه القائمه هي هذه، هذا هو ليبوتينوس، هو هذا كيتسمى ايبوتينوس. اشنو هو داك لو كوتي بي سي. دونك غادي نقولوا ليبوتينوس دائما تيكون في الدينوميناتور بالنسبه للسينوس والكوسينوس، داكوغ. إذا غادي نديرو هنا لو كوتي المسافة بي سي، ولو كوتي أوبوزي لهاد الزاوية بي اشنو هو هاد الضلع هذا، ضلع ا سي. الضلع ا سي كيشوف في الزاوية بي، دونك ا سي فوالا كي ايت ايكال ا سي سي 4 بي سي 5. دونك هي 4 على 5 ايكال 0.8. هنا كتساوي 0.8. من بعد غادي نشوفو لو كوسينوس. كوسينوس للزاوية ا بي سي. اشنو هي لا ديفينيسيون ديالو؟ قلنا هو لو كوتي ادجاسون سور ليبوتينوس. دونك السينوس والكوتينوس دائما تيكون عندهم في الدينوميناتور نفس الضلع اللي هو ليبوتينوس اللي هو بي سي. ولو كوتي ادجاسون بالنسبه لهاد الزاويه بي شنو هو الضلع اللي تيكون محاذي لها. شكون هو هذا ا بي. هذا كيتسمى ليبوتينوس، ما كيتغيرش الاسم ديالو. هذا دائما تيبقى عنده نفس الاسم، هو ليبوتينوس، هذا ما تيتغيرش. دونك الضلع المحاذي شكون هو ا بي للزاويه بي. دونك غادي نديرو هنا ا بي كي ايكال ا بي شنو هي؟ من ا حتى بي هي 3 ديفيزي بار 5 كي ايكال 0.6. دونك هذا لو دوزيام رابور تريغونومتريك. بقى لو تروازيام رابور هو الطونجونت. دونك غادي نديرو طونجونت ديال الزاويه ا بي سي. دونك لا ديفينيسيون كيف ما شفنا اشنو هي لو كوتي اوبوزي سي لو كوتي ادجاسون، الضلع المقابل على الضلع المحاذي. دونك الضلع المقابل للزاويه بي، ها الزاويه بي هي هذه، الضلع المقابل ديالها هو ا سي، والضلع المحاذي هو ا بي كي ايكال ا سي سا في 4 ا بي سي 3 4 sur 3 qui est égal 4 divisé par 3 ça fait 1,33. تناخذ deux chiffres après la virgule 1,33. داكوغ. دونك وبذلك احنا استطعنا نحسبوا، احنا شفنا لي رابور تريغونومتريك. هذا هو ليكزومبل ديالهم. هنا غادي نديروا واحد لا رومارك. هاد لا رومارك سي تري امبورطون، خصكم تعقلوا عليها مزيان. دونك غادي نديروا رومارك. كنلاحظوا بان شوف معايا السينوس ديال هاد الزاويه بي والكوسينوس 0.8 0.6. سولا فو دير كوا؟ بان ملي تتكون عندنا ان اونغل ايغو، لوغسك ملي تتكون ا بي سي، هاد الزاويه هادي غادي نسميوها هي الفا باغ اكزومبل. الوغ ملي تتكون عندي الزاويه القياس ديالها ما بين 0 و 90 درجه، يعني ان اونغل ايغو، الوغ السينوس ديال هاد الزاويه هادي الفا دائما تيكون ما بين 0 و 1.
وكذلك الكوسينوس ديال هذه الزاويه الفا تا هو دائما تيكون ما بين 0 و 1، ما كيكونش، تيكون غير ما بين 0 و 1. دونك هذه لا رومارك اللي درناها لكم هنا، خصكم تعقلوا عليها مزيان. علاش؟ لان بعض المرات كيعطيكم تيقول لك كالكولي لي رابور تريغونومتري، كتمشي كتحسب وكتلقى السينوس الفا مثلا يساوي 2 شي حاجه ولا 3 شي حاجه، هنا كتعرف راسك راك غلطتي، خاصك تعاود تشوف لا ديفينيسيون اللي حطيتي ياك ما غلطتي فيها. نورمالمون خصها تكون ما بين 0 و 1. هانتوما كي كتلاحظوا 0.8 0.6 ما كتغيرش. بار كونتر لا طونجونت لا، لا طونجونت تقدر تكون من اكبر من الواحد، يعني ما كتكونش لا طونجونت في هاد سميتو. بار كونتر لا سينوس ولا كوسينوس دائما ما بين 0 و 1. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الوغ كنتمنى تكون هاد لا بروميير بارتي ديال لا تريغونومتري فهمتوها مزيان، ولا عندكم بعض التساؤلات ممكن في التعليقات ديالكم طرحوها عليا، وهكذا كنحاول نجمع ديك التساؤلات ديالكم ونجاوبكم عليها. واخيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.